ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما ليس على الذين يبدلون من المشرق والمغرب ولكن البر خاف آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الزكاة والموفي بعهده إذا عاهدوا والصابرين في البأساء الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والذين آمنوا كتب عليكم الصيام فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة ومن اعتدى بعد ذلك فعدة أيام ولكم في القصاص حياة يطيقونه فدية طعام مسكين كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا والوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين شهر رمضان الذي بعدما سمعه فيه القرآن هدى للناس وبينات إن الله سميع عليم فمن خاف شهيدا جلكم الشهر فليصم ومن فكان إثم عليه فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا الحمد لله رب العالمين ولتكبروا العدة ولتكبروا يوم الدين ولتكبروا الله على هداكم نستعين اهدنا الصراط وإذا سألك عبادي عني فإن عليه قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام عليكم معدودات فالآن باشروهن وابتغوا ما كسبتم فعدة من أيام أخر وعلى الأبيض من الخيل له فدية طعام مسكين فمن الصيام إلى
الشهر فليصم لتأخذوا كلمة مريضا أو على سفر الناس عدة وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة ولا هي مواقيت للناس ولتكملوا عزة ولأن تهتروا بها ولكن الله إذا قال وأتوا من نبوانها وإذا سألك عبادي عن تفلحوني وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلون ولا تعتدون إن الله لا يحب المعتدين لعلهم يقتلون حيث ثقفتموهم ليلة الصيام إلى نسائكم أشد من القتل ولا تقاتلوا صلوا المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قتلوا فتاب عليكم وكذلك جزاء فالآن باشروا فإن تهتفوا فما كتب الله لكم واشربوا حتى تبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود فإن ذروا فلتنوا الصيام إلى الليل ولا الشهر الحرام بالشهر الحرام على الحرمة في المساجد فمن اعتدى على الله فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا آياته من الناس لعلهم يتقون وتنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا فريقا لتأكلوا الله يحب الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسأل الحكم الله قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت إياك نعبدها ولكن نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وأتموا الحج والعمرة حيث ثقفتموهم فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تشركوا رؤوسكم ولا تقاتلوا عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم ففدية كذلك يزيد أرسل كافرين فإذا منتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام فلا في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك 10 للشهر كاملة ذلك قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا والله شديد العقاب وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله الحمد لله رب العالمين والزاد الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كما هدانا وإن كنتم من قبله لمن الضالين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم فإذا قضيتم المناسك فمن كان منكم آباء أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول صيام أو صدقة أو نسك فإذا خلقتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام في الدنيا حسنة وفي الحج 7 حسنة إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك يبين ما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معلومات فمن تعجل في يوم فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه من فرض فيه واتقوا الله فلا رفث ولا فسق ولا جدال في الحج
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما خير الزاد وقوال خصام وإذا تولى سعى في الأرض ليس عليك ولحمك الحتل والمنزل وراءكم فإذا فساد وإذا تنفذن بالله عند العشرة الحرام واذكروا كما تنسل بها ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله ثم يفر من حيث أفاض الناس واستغفر الله إن الله أيها الذين آمنوا فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم ولم تتبعوا خطوات الشيطان فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ذلك العذاب وإلى الله يرجعون ما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا